سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. الفيديو تاع اليوم حنهضر لكم على appareil anti-fourche. بعثوا لي بزاف عليها ومازال تقولوا لي اسمها اذا راهي promotion حبينا نشرو، وكاين اللي ما فهموش اذا يعني تنحيها فوق شعر مشمخ ولا ناشف وكيفاش تنحي. كاين بزاف اخطاء اللي حبيت نفهمكم فيهم. واذا ما عندكش appareil anti-fourche، يعني انت تصبغي ولا شعرك ناشف ولا معمر ب les fourches ولا ديري بزاف les mèches، ال balayage، وما عندكش appareil anti-fourche راكي تراطي. اذا انت ما تصبغيش كامل وعندك شعرتك مكسرة ما فهمتيش منين، تروحي تشدي المقص تقطعيه، ما عندكش الحل، فهمتيني؟ زعما la petite mèche تاعك هادية منا في ال devant اتحرقت لك، واش ديري؟ تروحي بالمقص هاكا تنحي هذا النص كامل. ما عليك غير على appareil anti-fourche اللي تنحي لك les fourches بلا ما تنقص لك من طول شعرك. نعمه هذه تاع marque Enzo professionnelle، الاخرى كامل كي الاسنان تاعها، كي الخدمة تاعها، كيفاش تنحي لك هذوك les fourches، بزاف هايلة وبزاف pratique. En plus ال code promo مازالو، يعني التخفيض مازالو، راهو منقص لها 200 الف. هذه l'original البنات، l'original rechargeable، تشد لك la charge، هذه تيتانيوم، فهمتوني؟ اللي حبت تشري نبداها لكم بها بلا ما تسقسيني وبلا ما تقولي لي اسماء le lien، خاطر دوك نحط لك le lien اللي راهو فيه التخفيض هكا. Mais هكا وما مشالكش، واش ديري نتيا؟ ما تشريش؟ لا لا، profitez، لاخاطش le lien عندك تاع ال site web يطلع لك لازم تكون ال connexion تاعك مليحة. اذا كانت ال connexion تاعك ماشي مليحة نخلي لك numéro التليفون، اهضري، كاين مرا تهضر معاك، قولي لها حبيت نشري appareil anti-fourche اللي هضرت عليها اسماء. غير تقول لهم هضرت عليها اسماء يخلوها لك 650 الف، 650 الف ال prix تاعها. قلت لكم original rechargeable كاع وكلش ب la boîte تاعها هكا coffret. هذه la boîte شوفوا تحافظي عليها هنايا وتوصلك حتى لباب الدار، 69 ولايه. ما تقوليش اسماء انا نسكن في عين قزام اذا تلحقني، تلحقك وين كنتي، 69 ولايه. واش يجي فيها؟ يجي فيها هدايا ال support تاعها. يعني كيفاش ديري نتيا؟ شوفي تبعيني مليحة، نحب انا ن détailler ونوريكم. تحطيها هنايا، من بعد كي تنحيها تحطيها هكا. هذه تحبي تحطيها فوق la coiffeuse، تحبي كي تخدمي، تحبي تشبحي بيها، تحبي انت كيما راكي حابة. اذا حبيتي تخبيها في ال coffret تاعك عاودي، يعني في la boîte اللي تجي معاها عاودي رجعيها لهنا. يجي معاها تاني زوج هادوما les pinces كيما هكذا، voilà، باش تحكمي بهم شعرك وتنحي les fourches. يجي معاها الكابل هدايا rechargeable، يعني باش تشارجيها. ويجي معاها هادي la brosse اللي نيتوايو بها. سمعي اكيد، تشوفي شحال صحيحه، تنيتواي لك très très bien وكبيره هاد la brosse. شوفوا هادية نوريها لكم كيفاش تجي كادنه هنايا. هادي كي تكون هكا معناتها مغلوقه، ديري هكا باش تفتح لك باش تخدمي بها. شوفوا لي سنان البنات تاعها، السنان هنايا باش كي تنحي ما تقطعلكش الشعر. تاع بكري كانوا يقطعوا الشعرة، دوكا ديك لا لا، هادي même شعرك ماهوش مجبود ما تخافيش تقطع لك الشعرة. صحيتو. كاين هاد القفله باش تمشي لك on off، غير تطلعي ال on تشعل لك الضو زرق لداخل. شوفي غير تغلقي هكا تبدا تنحي لك، يعني ديري هكا ومشي تنحي لك غير وين كاين les fourches وشعرك ناشف البنات ماشي مشمخ. وهنايا la batterie، شوفوا جاي écran LED، شوفي لي هنا تافيشها لك la batterie، يعني راهي مشارجيه ولا ما راهيش مشارجيه. استناو نطفيها هكا. وهنايا ال réservoir، حليت هذاك ال réservoir، شوفوا كيما نحيت الخطرة اللي فاتت. شوفي لي هنايا ينطم لك شعر، يعني ما يطير معاك، ما تحصلي فيه ما والو، ما ينقص لك من طول شعرك ما والو. شوفوا لي دوك نديرها on، شوفوا كيفاش تخدم. كي تشوفيه غير تغلقي كاين واحد العفسة و les lames صغار اللي نحولك هذاك الشعر اللي راهو محروق، اللي راهو معمر ب les fourches. Voilà، اللي حبت ت profiter عند صفحة انزو تنحي لك هيك الشعر المحروق و les fourches انتي ولا بنتك. يعني même الا عندكم بناتكم شعرهم نقولوا عندها كاش مرض l'anémie ولا يعني نقص التغذية شعرها مكسر، voilà، ما ينقصلكش من طول شعرها. Appareil بزاف هايلة. خليت لكم numéro التليفون، خليت لكم كامل les informations. وهذا هو الفيديو تاع اليوم. الى عجبكم j'aime، commentaire، والى فيديو اخر والسلام عليكم.